بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثنا شيخنا ومشايخنا إمام التصوف والسلوك قطب الدين والملة الشيخ الثاني أستاذ الكل أديب كامل مجاهد قوي فريد العصر الشيخ فريد الدين القاسمي، عن الشيخ محمد خرشيد عالم العثماني، عن شيخ الأدب محمد عزاز علي الأمر الربي، عن شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي، عن الشيخ حجة الإسلام والمسلمين قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي، عن الشيخ العارف بالله عبد الغني المجدد الدهلبي، عن الشيخ الإمام محمد إسحاق الدهلبي، عن الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلبي، عن أمير الشيخ مسند الهند الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي. قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والده الشيخ إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ عز الدين بن عبد الرحيم بن محمد الفؤادي عن الشيخ عمرو بن أبي الحسن المراغي عن الشيخ فخر الدين بن البخاري عن الشيخ أبي المكارم أحمد بن محمد النباني عن الشيخ أبي علي بن الحسن أحمد الحدادي عن الشيخ القاضي أبي نصر أحمد بن الحسين الكسائي عن الحافظ أبي بكر المعروف بالسني أحمد بن محمد بن إسحاق الديلوري عن مؤلف الكتاب الإمام الهمام الحافظ الحجة أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب بن علي بن سنان النسائي رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: وبه قال أخبرنا هلال بن بشر قال حدثنا صفوان بن عيسى عن معمر عن الزهري عن أبي سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشفاعة في كل مال لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وعرفت الطرق فلا شفاعة. وبه قال أخبرنا محمد بن العزيز بن أبي رزمة قال حدثنا الفضل بن موسى عن حسين وهو ابن واقد عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالشفعة